لا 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 لا، خلاص خلاص، الناس ديل فلتوا خلاص، الناس ديل الفين مرقت بعد ده خلاص. أعوذ بالله، سبحان الله. الناس ديل خلاص يا جماعة، الناس ديل الفين مرقت، الناس الشغلة دي خلاص. الغرور ده ما بودي أي محل، زول بيوديه أي محل. أنا شخصيا أنا لا مع الأمير جودة ولا ضده، ولا أكل حقي ولا أنا أكلت حقه، وليه كل الحب والاحترام. وأنا قاعد أتكلم في أهل الجزيرة والبطانة إنهم مظلومين، وقاعد أتكلم في الشمالية البعيدة إنهم مظلومين، وقاعد أتكلم في شرق السودان مش مظلومين، ديلك ميتين عديل. صح ولا ما صح؟ عليك الله شوف الراجل التافه الحقير ده، عليك دينكم شوف الكلام ده يا جماعة. الشغلة دي خربت خربت خلاص، خربت خربت، عليك العصمة. ما داري يفهم منطق ولا داري. انت الامير جوده، انت الامير جوده، انت الامير جوده. يا اخي انا الامير جوده، الامير راجل امك، امير جوده راجل امك انت. طب انا في راسك.